مشاهدينا الكرام، انت قلتي انا ما هضرت والو. داخل ولا خارج الوطن، خاصة انتم اللي كنتوا تشوفوا فينا في قناة العائلة، قناة شوف. يا حلاوتك كمشمخ في هذا الديكور القوي وفي هذا البرنامج العالمي رقم 3 في نصف الجزائرية، كاش ولا سبلاش. 50 60 70 80 100 130 مليون سنتيم. هذه l'équipe تاع مصطفى. أي من هذه الدول لا تعتبر من دولة البينيلوكس؟ أنا نجوزها لك تسمعيها بصح وحدك، juste ما يهبط راجلك في البير. لا بعيد صح. يا بنيت العرجون رد عليا، عطوني تصفيق على إدريس. 500 مليون مصطفى و l'équipe تاعو راهم يرفدوا في الدراهم. Répondez لي ساره هكا كاع نعرفوا نديروا هكا. برنامج المسابقات العالمي كاش سبلاش قريبا.